اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويا هلا وكل الهلا بكم بقناتي، قناة مطبخ أم علي الربيعي. وصفتنا لليوم تحلية باردة بدون فرن، سهلة وسريعة التحضير والطعم كلش طيب. وتعالوا نشوف المكونات وطريقة العمل. بسم الله الرحمن الرحيم. خلاط العصير أو الخلاط اليدوي أضيف كوب من الحليب السائل يكون كلش بارد، نص كوب كريمة، ظرف من كريم كراميل، علبة قشطة الحجم الكبير 250 ملي، وأخلطه جيدا إلى أن تتماسك المكونات. بايركس أو أي شيء موجود عندكم تقدرون تستخدموه. أرطب بسكت أوريو بالحليب البارد وأرصه بالبايركس، وأضيف نص كمية الخليط فوق الأوريو وأوزعه بالتساوي. في حال ما متوفر عندكم الحليب السائل تقدرون تستخدمون الحليب الباودر، لكل كوب مي ملعقتين طعام حليب باودر. وأضيف طبقة من بسكت الشاي، أي بسكت شاي موجود عندكم تقدرون تستخدموه، ممكن فقط تستخدمون بسكت الشاي مو إلا بسكت أوريو، بس بهاي الطريقة تطلع كلش طيبة. نص كمية الخليط أضيف عليه ملعقتين كبيرة من كاكاو الخام غير محلى وأخلطه جيدا، وأضيفه على البسكت وأوزعه بالتساوي. التزيين اختياري، أنا زينتها بالبسكت الأوريو، كسرته ناعم وزينت بيه. ملعقة نوتيلا وملعقة قشطة ذوبته بحمام مائي وأكيد يبقى اختياري، وأدخلها الثلاجة بس تبرد ساعة أو أقل. إن شاء الله أخلي المكونات بصندوق الوصف. جربوها كلش طيبة والطعم يجنن، جربوها ما تندمون، واندعوا بالصحة والعافية، وعلينا وعليكم بألف عافية. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. ومع ألف سلامة.